Qu'est-ce qu'il y a؟ جريت عليها وخر عليا يدك محمد غاسي. الولد وين راه الولد؟ عطاتني من يدي باي جايفني ولا ولدي وين روح؟ وائل ما شتاش؟ لا، ما شتاش. والله جيت تهضر لي هنا بالفرنسيس وانت نهار الله داير به، راني في فرنسا وراني عايش وراني داير وراني داير. Qu'est-ce que tu veux faire? يا ولدي، ولدي وين روح؟ قال لي راني باغي نحرق. Moi je sais. يا je sais pas، دروك وليت في je sais pas. Qu'est-ce que tu fais, toi? Non, non, non. Non, non, il faut partir en faisant une demande de visa. Normal. Normal. Ouais, normal. هذا الفيزا روح قولها لها انت، روح قولها دي بالك الله باش يعتن بيا ودير بزرق جريت لي عليها. هذا انا وين نحوس عليه ضربه انا هيا انا جاي جبت على بيد المهاتي نعرف نعوم، نقلع سروالي ونقدر نعوم. Franchement, l'Algérie, c'est un beau pays. N'y va pas. يا ودي قالت غايبه وش مال l'Algérie؟ انا مش باغي ندير الحرب، راني نسقسي على ولدي، ولدي ما شتاش. Ah non, j'ai pas vu. ها ولدك انت جمعته هنا ولا ولدي قلت له روح عوم في فرنسا. Je suis désolé, mais. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. تقول نجيفك يا سيدي، انت في ربي عفني يا سيدي، ما ديك يا سيدي، ابعدني يا سيدي. Ça, ok. الله مش بما جيت تسقسي عليا في داري. Non, mais je comprends pas ce que tu dis. يا محمد. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui comprend ce qu'il dit? انت يفهم، انت تعرف شكون يفهم عليك؟ يفهم عليك غير فرونسوا ميتيرون، وانا كاع بس انا نحوس على ولدي بعدني. السلام عليكم، تبارك اقعد اقعد هنا، اقعد هنا، والله غير نشوفك gendarmerie، اقعد هنا. مالك؟ وائل ولدي، ها خليني نهضر. وائل ولدي لو يامس ولا راه في 3 ايام ولا 4 هو غادي عليكم ولا باغي نعرف ولدي وين روح. قالوا لي حرق وراه باغي يروح لاسبانيا، مشيت ديته. يا ولدي العاس خاطيني جدو، وين راح؟ يا ارواح يجي ولدي، ها غير ارواح نهضر معاك، ارواح نهضر معاك. نعل الشيطان، يا ما يعرف لا يعوم ما يقرا ما والو، وزاد راه خاون قاعد راه مخاطب راه باش. يا تربو طالق وخارج وبرا من شيء اديو. يا ولدي انا قلت روح. شوف لي حوست البوطيات لي انا خاطيني. انت خاطيك. خاطيني انا. اين انا ما قلتش. الو يا ça y est ça y est، قال علاه جيب لي غير شركة تاع l'essence وغادي نروح، ça y est. واه هيا المهم وقع على خير وتهلاو في رواحكم، وصلوا لهم كاع السلام ان شاء الله. وغادي كي نجي من اسبانيا راني نجيب لكم السلاوي، نجيب لكم التريكويات، نجيب لكم ال sac à dos، نجيب لكم كل شيء، ça y est. واه وان شاء الله باذن الله. هيا ادعوا لنا ربي. يعني قال علاه جيب لي l'essence. صح هاي صح صح صح. تما راك قال يجيب لك l'essence. فوت من هنا. شاوبه. فوت من هنا، انزل انزل. هادي بغيت شكون قال خليه هنا. ارواح واحد واحد. شنو؟ راك باغي تروح لاسبانيا يا وائل؟ اللي هذا اللي يا يا وائل، خسرت كرعك وراك باغي تروح لاسبانيا يا وائل. عليها كثرت عليا، تعطيها لي الهضرة في التليفونات. شكون يا شكون قال خليه هنا؟ شكون قال خليه؟ انا خبروني، درت لك ال GPS تاع الفيرما وبطك باللي راك هنا. يا دي با مانيش غادي اسبانيا، مانيش غادي اسبانيا. اسبانيا مش عندك عند gendarmerie ملك اسبانيا. لا دي انا. دي البلاد وش ما عطاتك، مش عاجبك الحال؟ تاكل تشرب ما خاصك والو، ركابيك غلاضو، جاي راكب هنا غدا نحوس عليك في المهم. كاع الناس راح با ما نروحش هنا. هنا راه 40 قطار نتاع ما وين نحوسك عليها وكان غير. انا قالوا لي الاخر غينا غير غيطروا. مشى مشى قدامي. يا باني مخلص. يا تخلص، لا تغرق قدامك. مشى قدامي، مشى قدامي، مشى قدامي، مشى قدامي. شنو قال لك باغي نخرج؟ لا شكون باغي؟ انا واحد تصيد شوية بايله شوية بي الاخر crevettes royales، ابغى بغيت نخلصك بغيت ما نحرق انا كاع. يا وروح. تقدر تجيب؟ نجيب لك كروفات شوية بايله شوية. ياك لعبه دي بايله دي بايله دي بايله. لا لا دي شاف. يكفي هذه. خاصك خاصك. انا نعرف العوم، نعرف العوم. خاصك القاية. لا ولا لا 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 كاع سيدي سيدي كاع سروالي والله. يا هاك راه الحمام حاده لي احنا قلعوا سراويلهم. احنا راح نعرف العوم ولا نعرف العوم. يا بيت حضني ولا مالك انا ندير. يا صحابي كاع راحوا لاسبانيا. يا انت وين باغي تروح؟ انا ثاني باغي نروح. الله يجيب لك مصيبة تردك بهدلتني قدام الغاشي قاعد نزعك. يا الحاج يا الحاج يا الحاج انا باغي نروح. يا دي يا دي اعطيني، يا دي اعطيني حق امي، اعطيني حق امي، اعطيني حق امي. شافك. يعطيني حق امي. ان شاء الله نعطيك حق امك. ارواحنا. يعطيني حق ارواحنا. امي. بغيت نزعك فيك، ارواحنا صح. والله كنت نجيب لك gendarmerie وراني مقابلك في الليلة احنا نوريك على الهربه هذيك ما تهرب. يا خاصة حق امه. والله يا وائل الليلة بيتك برا.